ازيكم يا احلى متابعين، يا رب تكونوا بخير. الخبر المرة دي عن فيفي عبده. اخبار فيفي عبده كترت عشان هي بتنزل فيديوهات وصور كتير جدا ليها على موقع الانستجرام، والمرة دي نزلت فيديو جديد على الانستجرام برضو، وظهرت هي مرتدية فستان سواريه مكشوف بشكل كبير جدا. كمان قامت بوصلة رأس شرقي بلدي، وكانت بتشد الفستان الأسفل أكتر الوقت في رأسها، وعلقت على الفيديو قالت من الساحل الشمالي بس مش عارفة أقول لكم إيه. والجمهور برضو كالعادة تفاعل معاها وكتب لها على الفيديو: والله رؤوسي على هذه الأغنية، جورج وسوف مصدوم بأغنيته، الطفل شو سواها للرقص. تعليقات كتير على الفيديو بتاعها. وفيفي عبده لحد دلوقتي منزلة حوالي 4-5 فيديوهات، وغير الصور اللي بتنزلها. متنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. وإلى اللقاء في خبر آخر. مستني تعليقكم سواء بالإيجاب أو بالسلب. سلام.